في ترند جديد طالع عبارة عن انه النسوان عم بيعلموا جوازن كيف يتعاملوا مع نساء اخرى، وانه الزلمة لازم ما يعطي وجه الا لمرته. انا ما بتفق ابدا، يعني انا بدي انه جوزي يساعد كل نسوان الدنيا اذا هن كانوا بحاجة لمساعدة. يعني مش شرط انه اذا الزلمة كان متجوز انه هو يكون بارد مع كل نسوان الدنيا وما يعبرن وما يساعدن، واول ما بنت تحكي معه يقول لا انا خاطب او انا متجوز. يعني الصراحة انا بكون كتير مبسوطة اذا عرفت انه جوزي ساعد بنت، اذا سيارتها برا خربانة، اذا فتح لها الباب. بس في بنات بحبوا لما خطيبن او جوزن يكون لئيم مع كل بنت تانية مش هي، انه على اساس هذا الشيء بدل انه هو بحبها إلها وإلها وبس. بالنسبة إلي اذا انا شفت بنت قالت لي والله شفت خطيبك وما اعطاني وجه ابدا وكان كتير جدي معي وما عبرني وكان كتير لئيم معي، وقتها انا كتير حنجعز انه يعني ليش ليش. بالعكس، الزلمة اللي بحب المرأة وبيعرف يقدرها ويساعدها ويضل راسم حدود بينه وبينها، فهذا زلمة واعي واعي، واكيد كل شيء بحدوده. فجوزك اذا بده يخونك حيخونك للاسف، يعني انت ما فيك تعملي ولا شيء لحتى تمنعي انه جوزك يخونك الا اذا هو بده انه ما يخونك. فخلي عندك ثقة بحالك وتأكدي انه ما في مرة بالدنيا فيها تاخذ جوزك منك الا اذا هو بده يتاخد. احكوا لي انتم معي او ضدي بهاي الفكرة، خلوني اسمع اراكم. وهذا كان ال look، و bye.